السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي لاباس؟ اليوم دايرين واحد الفيديو روتين ميناج وروتين ديال الدار ولي كورس. يلا دوزو معايا النهار ان شاء الله. يلا نطلعو في الطوموبيل. بسم الله. كوكو جنى يلا بسم الله. وي ما شيري. Ça s'appelle la priorité à droite. ما كايناش هادشي في البلاد. اي وي الوقت اللي ما كاينش البانو ما كاينش ماركاج او سول اللي كيكون في لا droite هو اللي كيدوز. عندها لو بارك. Je vais montrer la mairie. غادي نوريك هاديك لا ميزون لي لي لا غروند ميزون. سي لا ميري. هنا اللي الوقت اللي كنتزوجوا هنا. الوقت اللي واحد تزاد كيديروا لي لا ديكلاراسيون هنا باش ديري الباسبور ديالك، باش ديري لا كارت، باش ديري كلشي. لا عندك شي مشكل ها ديما خدامين تبارك الله عليهم. فوالا لا ميري او بيان كيقولوا لي اوتيل دو فيل بحال الشاطو. هنا كيديروا لي فوتو هنا ابخي المارياج كيمشيو مازال البارك. هنا لو بارك ديالنا ان غران بارك ان اوت بارك. طلع البلايص فين نجلسو. اشتقت لكل حاجة فيك، بحن لك ونفسي أعيش. حنا الفوق لوطوروت في
الكونطرا. باغي نوريكم شي حاجه اللي امبورطون بيان سور. جمال ها هو بالبورتاي بكل شيء توكلنا. كيلعبوا الدراري الكرة. كنجي هنا هذا سان تورك، هذا تركي كيبيع اون غرو بالجمله وكيبيع اوسي بور نو اون ديتاي. انا نوريكم ان شاء الله لداخل، ما كندير لا اشاره لا والو، غير كنوريكم فين كنجي نتقدى. عنده سميده رخيصه، عنده صدر ديال الدجاج حتى هو رخيص، عنده بزاف ديال الحوايج. الوغ سميده لا ماكرونه فين هادي ماشي. عنده لي برودوي ديال تركيا، فكرني غير في بيم. عنده كل شيء، عنده السميده ها هي، عنده الفاخر شي شويه هنا، ما مبقاش سميتو، عنده المايونات، الكاكاو واخا انا جاي، عنده ديال البلاستيك. ها هما الكيسان ديالهم، كيسان ديال اتاي ديال تركيا. شوفوا هادي غزال، مي لي بري صراحه في البلاد سي كوميم مو شير. celle-là ça va, ça ب 3,45€، بحال 600 في البلاد. جو سي با لي بري. هادو ديال الطين 6 ب 6,63€. عنده هادي ديال الزيت، عنده لا بويوار نقولوا 20€، 4000. Une cafetière électrique, c'est bizarre. هادو ما جو كرو في المارشي كنلقاوهم شي شويه ارخص، لان هنا باوي هنا عندهم لي تيفي. عرفتو كنت نقلب على الغراف باش ندير الحلوه ديال الغراف، وديما كنقول ناخذ هذا ولا ما ناخذوش. مشيت هاد الصيف وشريتو ليا في البلاد. و 4 هما كيديروا فيه قهوه ديالهم ولا اتاي جو سي نو كافي، وي كافي كيديروا قهوه ديال لي ترك. انا كنت بغيتو غير باش ندير حلوه ديال الغراف. الصينيه ديال الفران، هادشي ديال البلاستيك كلشي. ها هما عندهم لي عصير لي جو، معروف هادشي ديالهم هنا. لونسومبل زوين هذا، كيسان و اون ميم طون عندهم الغلاقه ديالهم الكوفيركل. باغ كونط هادو هادشي فوالا 30€. سيرفيس كافي. يلا عندهم حتى اواي، اكسو في اواي و بومس، يمكن كاينه غير اواي. هادو العطريه
هذا البولغور، هذا الضمة البنة، هذا اللي في التفصيل البولغور. عندهم هادشي زوين، كيخدموا بزاف بهادي. شو الثمن هادي على حسب. هادي الكفتة، وهذا ما كناخدوش باسكو مكتوب بالعربي، هادشي مكتوب بالعربي، صافت مكتوبة غير بالتركية. عندهم هادشي ديال، ها هما اتاي ديالهم. الزريعة هاد لا مارك هاد خدوها صراحة زوينة فنة، عندها واحد المذاق لذيذ بزاف. كاين هادي بالملح وكاين هاد لاغوج مغاديش نحل بلا ملح، اللي كيبغيها بلا ملح ياخد جوج. عندهم هادشي كل هنا مازال هادشي ديال لي بات وهادشي ديالهم. هنا هادشي ديال لي كاطو لي بسكوي كيجيبوا هادشي من بلادهم. كاين هادشي من هنا وكاين اكثريه هادشي ديال بلادهم. هادو ديال لي سوق بولغور. انا كنبغي هاد لا مارك، خذوا ديما هاد لا مارك زوينه. اللوز افيلي كونكاسي، حمري وديري. ها هو بودر اللي ما كيبغيش يهرس راسو ولا ما عندوش ماكينه. ولا شويه ديال الخضره. الورقه ديال البسطيله، هذا بحال البن ديالهم اونتر حليب والبن. وهادشي ديال الكاشير، هذا الصوصيس ديالهم كيبغيو بزاف كيطيبوا في ماء البيض. شفتو سوكوك. هذه الورقه باتفيلو ديالهم. هذه الورقه اليوفكا، هذا مازال بحال هوك كيشربوا بزاف. هذا شفتو غير لي مارك ديالهم تما كله. الفرomاج نوريكم شويه لي بات. الزيت كيدير لي بروموسيون، ديروا سميتو السميه ديالو ارت ريستو في فيسبوك، وتلقاو ديما كيدخل هادشي ديال الكونجلي، كيدير حتى بور لي سناك صحاب طاكوس كيجي كيباب وهذا كيجيو عنده. كيدير لي بروموسيون بزاف وكيدخلهم في فيسبوك. لي صوص حنا كاع ما كنصوبوا لي صوص، كنشريو ديجا موجودين، سورتو الصوص الجيريان اللي كنحمقوا عليها. فوالا الهريسه ديالنا ديال تونس. سالو لي زامي تونيزيان. يلا نخليكم باسكو راجلي في لاكاس. صافي انا رجعت من لي كورس، ما قدرتش نفيلمي لكم كلشي. ما مشيت ابخي ليدل و لو كلير، وتعطلنا على ادم باسكو كيخرج من 11:30 من ليكول. غادي نوريكم هادشي اللي شريت. خديت غادي درت كلشي، نوريكم كلشي. خديت لي كيندر بينكوين لولدي ولبنتي لوليداتي. مره جا ملي لافير بليزير، كنبغي نفرحهم ساكن. خديت هاد الفرomاج
pour faire les sandwichs. صراحة شحال هادي ما شريتوش. ما كنشري بلاتي غادي نوريكم فين درتو. وليت نشري لي طرونش كمسا، كيعجبنا لي طرونش بحال ما هوك. سا سرا بلو فوالا. كناخد اما لي دام هذا الفرماج الحمار، او سينو كناخد لي مونطال. كن جيم بيان ميلونجي دي فوا. هاد المره خديت غير هادو، دي سي بيان. خديت هذا بحال كيري، ما عندي فاش كيري، عندي باكيه ديجا مسدوده. فوالا جو في ميتر جوست لا. خديت الزبده، كنبغي نفطرو اكثريه دي فوا كان سا ديبون. مره زيت الزيتون، زيت العود، دي فوا الزبده، سا ديبون كل. مي افيك اون باغيت بيان فرونسيز، مع الخبز. اون باغيت فرونسيز مره كنبغيو بحال هوك الزبده وكنديرو اوسي مربى لا كونفيتير. فوالا. خديت لا ماسكاربون، ديما كنبغي ندير لي ديسير، كنبغي ندير لي غاتو. خديت جوج. حنا صراحه هنا عندنا رخيصه في ليدل، جو كرو 1 €10 شي حاجه بحال هوك. لقيت هاد لي زونيون، بصله خديتها 1 € حتى هي جو كرو. خديت هاد سكر غلاس، سكر ناعم. خديت جي ديجا بلان غاتو، جي ديجا بلان با مال دو بيسكوي في بلاكار. غير خديت اون بلوس بور لو غوتي. دي فوا تكون عندك ان رونديفو ولا شي حاجه و تا با لونفي، مريضه ولا شي حاجه، بعدا كتلقاي شي حاجه بور لي زونفون. صراحه انا ما كنبغيش نعطي الولاد بزاف ديال لي غاتو. الصباح كنفطروا ديما بالخبز، ديما بالخبز. ديما خصنا الخبز، خبز ديال الدار. لا ما كاينش وما جينش عيانه ولا شي حاجه، مهم كنشريو دغيا اون باغيت كنفطروا بها. حنا ديما بالخبز، الخبز والزيت العود. ها هو والله باقي هنا، ما جي با يو لو طون. ها هو الزيت العود ديال الصباح، وراجلي دير شويه ديال العسل، اما شويه الزبده، اما مي لي غاتو مع الصباح. من ما كنبغيش نعطي لولادي بحال هكا، كنبغي زعما كنبغي نعطيهم شي حاجه اللي غادي تبقى في لو كور. فوالا. خديت هاد بسكوي، حنا كنقول لهم الباستا كتعجبنا. دي كوكيز اوسي، لقيت هادو اون بروموسيون. فرانشمون لي بيستاش سي devenu très cher، ولاو غاليين بزاف. باكيه 250 غرام كدير با لوان 4 € كون ميم. دابا لقيتها ب 2,55 €. خديت ان باكي. خديت اوسي لي نوا د بيكون، حتى هي لقيتها اون بروموسيون. باغي ندير ان شاء الله البرونيز، باغي ندير الفيريتاب برونيز. وديجا انا عندي كركاع في الدار، وقلت ناخذ هذا لي نوا د بيكون ديال الميريكان، جيم بوكو. وخديت لي كاكاوات، خديت كاكاو. فوالا. هادشي كنبغي نكون عندي في الدار ديما. لا يجي عندك شي واحد على غفله، لا فامي، لي زامي، بعدا تكون عندك شي حاجه تحطي معاها. حنا معروفين العرب، خصنا ديما لا طاب تكون مزوقه وعامره. انا اللي ما كنحملش شي واحد يجي عندي وما عندي حتى شي حاجه. والله سي بور سا جام بيان شي واحد يعيط ليا قبل باش بعدا نوجد. ماشي باش نعيق، لوان دو لا، غير ما كان نو جو سوي با زاليز. ما كنكونش فرحتي الوقت اللي يجي شي واحد كيجي عندي وما عندي من نحط لي. دي فوا كتوقع باقي ما دايراش لي كورس، تقاد لك دي تروك اي تو. مهم انا كنبغي ديما ندير دي شوز دو كوتي. فوالا. خديت 2 باكي ديال البيض. خديت لا فارين، كناخذ هادي، كناخذ اما فرانسين، مي هاد اليامات ما كايناش في لو كلير، اما كناخذ هادي، حتى هادي زوينه. فرانسين كناخذها الصراحه بور لي كيك، لي طارت وهادشي، وهذا كناخذو بور المسمن، الخبز. فوالا. خديت 5 كيلو باسكو ديجا عندي. خديت البيض بيو، كنبغيو نفطرو بيه ولا في العشيه بحال هوك. صافي لا غورمانديز راجلي اللي خدي بيني. خديت جو دورانج، نوريكم هنا شي شويه. فوالا. خديت هذا، ديما كنغسل لا فيسيل ديما بهذا.
هاد لا مارك الصراحه زوينه بزاف كتعجبني. خديت لا موتزاريلا، درت لي بوتيتوز، خديت جلبانه. وي حنا عندنا جلبانه كونجلي، الوقت اللي كتكون بوقتها كناخدوها وكنديروها في كونجيلاتور حتى هي، مي اكثريه العام كله كناخدو غير هادي. داك لي زيبونج مابقاش عندي. كناخدو بيو لا في الليدل لا كونفيتور كنبغيوها بزاف. خديت بيان سور الملح، لي صوص طوماط، خديت الزيت، خديت هادي نشوف لا بغيها سيرو د السيترون. ماما ما كشريتو ولدي قال لي ماما شري لي وحده. سي فري جيم با ترو باش منكثرش من لو سكر. خديت هذا، خديت غير لا ريشيرش باسكو ديجا عندي هذيك بشيت. فوالا بور لي فيتر. خديت فروماج رابي فير كوم سا. خديت فروماج رابي في ليدل البنات كناخد هذا اللي فيها 3 باسكو سي موان شير او كيلو، وكناخد غير ان بتي باكي. شفتو كنحلو غادي نوريكم باسكو يلا جينا وكنديرو فيت اون بيتزا باش نتغداو. جي با لو طون فار مونجي. شفتو بعدا ما كيبقاش ليا باكيه كثيره وهذا. اي اون بلوس او كيلو سي غرافمون شير. خديت هذا حاشاكم الطواليت، جيم بوكو سيت مارك. خديت لي ساك كونجيلاسيون ديما خاصنا، ما غادي نمشيو ان شاء الله في العشيه للحم والدجاج، وهذا خاصنا اوبليجي. مبقى عندي حتى شي حاجه في الكونجيلاتور. الزبده هذه باش ندير لي غاتو، هذه ديما كناخذ لا مارك باش نفطر، وهذا بور لي طارت. خديت لي كريم، هذه لا روج 30% 30%، هذه باش نطلعها اون كريم شانتي. وي كتولي بحال هذه ابخي. فوالا اون بلوس ريغاردي سي روج. فوالا و pour faire les gâteaux الحلو بلا كريم. وهذه ليكيد باش ندير لي غراتان لي بات. خديت طوماط هذه كونسونطري. خديت طون، خديت 3 pour les salades. وي خديت غير ناتوريل بالماء. خديت ميلك شيك لقيتو بالميرتي، ولقيت هذا اون بروموسيون غادي يسالي لي لا دات كينقصوا لي. اون كومبيان باقي حتى ل 11 اليوم نهار 5 نهار 5 في شهر 11 ونهار 5 نوفمبر سالي حتى ل 11. سي بور سا خديتو بالكافي و سا سي بيان بور الغوتي سا. ولا ان بتي مومون ترانكيل الوقت اللي جانت ناس والوقت اللي ادم في ليكول. فوالا جي في التور. غادي نوريكم دابا لي فروي اي لي ليغوم وشنو شريت عند لو ترك، المغازا الترك اللي قلت لكم. و اي فوالا لي فروي لي ليغوم. غير نسيت كنت باغا غير نقول لكم على حاجه من بابي تواليت، بابي جينيك. انا كناخدو من ليدل، كناخد هاد اكس اكس ال، فيها 20 فيها 20. وصراحه سي دي غرو غولو كبار وكيبقاو لينا مده كبيره. جي بريفير هذا من هذاك الغوز. نو جي بري لابيتود دابا صراحه شونجري با باسكو ميم غالي شي شويه بصح كيدير بريك 5 يورو، مي او موان كيدير لك فريمون كيبقى لك بزاف ماشي بحال داك الغوز. خديت اوسي من لا مارك ديال لو كلير، خديت هاد ادوسيسون حتى هو كنبغي. وخديت الحليب وخديت الماء كريستالين، خديت جوج. ديما الماء اوبليجي ما كنشربوش من الروبيني، سي امبوسيبل امبوسيبل علينا. وهادشي من الصوره من بابا الله يرحمه ديما. وكلنا دابا كلنا في الدار كلشي ولفنا الماء من السوبر مارشي. فوالا انا خديت لي بانان. مشيت المغازا اللي غادي يعرفوني هنا في المدينه فين ساكنه في بورغون جاليو. مشيت المغازا اللي حدا ماري اللي مناسقه مع ماري. جي با لو طون نمشي عند غران فري.
جو سي بلو كانت سميتها بروفونسال، دابا بدلوا ليها السميه. كيبيعوا بالجمله وكيبيعوا سي، كاين بري بالجمله وبري نورمال. فوالا نوريكم. خديت البنان، كنبغي ناخدو شويه خضر باسكو ما كناكلوش سور بلاص. صراحه كان رخيص بزاف، كان شي 85 سنتيم بحال هكا الكيلو، صراحه رخيص. خديت لي طوماط، لي ميني طوماط كنبغيوهم في لا سالاد. هذا سوريز ميلونجي باللوان. خديت لي الشامبينيون، صراحه جي في ما فينيونت. خديتو ديجا مقطع وصراحه رخيص بزاف. سي فري نيفو كونتيتي ما كاينش بزاف، مي ديجا مقطع، و الوقت اللي كتشري بزاف كيخسر. سي بور سا. اي بي هاد المره خديتو بحال هكا. فوالا. هذا الراجل كيموت عليه. خد سميتو il avait pas vu là, c'est pas grave. خد سميتو لي فيغ كرموس. خديت هاد البصله فيها خمسه. خديت هاد البصله. خديت شوفلور، خديتو لا بياس ب 1 اورو، فريمون رخيصه. بالدرهم افرنك البنات، فريمون رخيص. كنديرو اما ماركه، درت هاد السيمانه ماركه. لا دانا فوا اون سيمين، شي 2 سيمين دابا كنت ديجا درت لكم لا فيديو ديال الكراتان. كنبغي بزاف. خديت لي طوماط غراب. فوالا. خديت لي بام. ما كيعطوش لي ساشي في كلشي، خاصك انت دي معاك الساشي ديالك. خديت لي بواغ بعويد. خديت الدنجال، خديت غير جوج. سا مسوفي، ما كنبغيش نكثر من هادشي بزاف. ابغي كي خايف يبقى ليا ويخسر، باسكو الدنجال ما كنديروش، كنديرو اما زعلوك اما كنديرو مقلي، ما كنبغيش حتى هو نديرو بزاف، ما فيه الزيت بزاف، ولا كنديرو طون غراتان حتى هو. خديت لي بوافون الفلفله. ما لقيت هذيك الطويله بحال البلاد، لقيت غير هادي. ميرسي جانا، برافو عليك. خديت الفلفله. هادشي ديال الربيع وهذا خديتو حتى هو. خديت لي فوي دو لوري ورقه سيدنا موسى، لقيتها فريش بحال هكا، غادي نخليها باش تكرم ليا. خديت هذا ديال فرنسا، بيرسيل فريزي، حتى هو كيعطي واحد المذاق زوين. خديت جوج من هذا. ما كنقي، انا كننقي كنغسلو، خليتيه ينشف وابخي كنطحنو، كندير في بواطه، كندير في كونجيلاتور في البرد. هادشي اللي كندير. خديت اناناس، هي رخيصه بزاف، خديتها ب 1 اورو. خديت اون سالاد، اون باتافيا. درت هاد لي برون برقوق قداش تبارك الله. خديت شويه ديال العنب، هذا خديته في ليدل. خديت بوملوس. خديت جوج، ما ديجا عندي وكنبغي ناخدو. كنفكر كيفكرني في الوالد الله يرحمه، ديما انا وياه في الفطور، ديما هو اللي كان ديما ياخدو من الصغرى كناكل معاه. فوالا فهادشي ديال ولاتكم. ميرسي جنال على الغوت، ميرسي. الوغ لي زاشا اللي شريت من عند التركي، كنت قلت لكم على الزريعه، ما تنساوش هاد السميه ديما طاجين ديال الجوج ب 1.49 الوحده. هادي البنات خديت لا كريم شانتي، بحال اللي عندكم في البلاد اللي كتطلع ديريكتومون مع الحليب بارد. خديتها بالفريز، فريمون رخيصه، دايرين ليها بروموسيون 1.99 لي 4. دابيتود جو كو 1.40 لي 2. لقيت هذا خديتو. خديت لي زاسيت اون بلاستيك، حتى هو عنده رخيص، 1.26 صراحه سون موان شير. وخديت
كنت باغا السميده مي ما بقاش عنده بروموسيون، خصني نمشي عند واحد التركي اخر. ومشيت ناخذ هذا فيلي ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج، هذا كونجلي. نقول لكم الثمن 12,50 €. فوالا. وخديت هذا، خديتو هذا نورمال. دابيتود صراحه كناخدو ديما هذا نورمال، مي هاد المره قلنا نجربو هاد الكونجي باسكو انا كناخدو دابا. غادي نجمع هادشي كله كناخد وكنديرو في الكونجيلاتور حتى انا. ما يمكنش ليه نبقى 2 كيلو 2 كيلو ونص وتخلي في الثلاجه. صافي هذا غادي نديرو في الكونجيلاتور. كنت باغا نقول لكم شي حاجه اخر والله نسيت. نو سي بون. كنت باغا نوريكم غير اون استوس. بنان لا بغيتو يبقى لكم بزاف، يبقى لكم زعما مده طويله. كنعرفوا البنان كيخسر دغيا، كيطيب دغيا. غادي نوريكم كيفاش نديرو ليه. كناخذ الفيلم اليمونتير، كنجي ناخذ هاد لابارتي الفوق، كنبقى ندور سا بروتيج. صافي نبقى ندور بحال هكا. فوالا صافي تحطو. و كنعرفوا البنان، لا مش البنان، التفاح كيطيب لي زوطخ فروي، فواكه. لا باغ اكزومبل تحطوا شي حاجه اللي ما طيباش مع التفاح مع لي بوم، غادي يطيب دغيا. غادي يعرفوها حتى هادي. والبنان ديما انا كنحيدو كنديرو ابار. فوالا. وكندير هاد اللعيبه اللي درت. خديت الخيزو حتى هو، خديت لي كاروت جزر 67 سنتيم الكيلو، 1 اورو، ما فيها 1 كيلو ودمي. وي كنت باغا غير نوريكم. ما درتش بزاف ديال لي كورس باسكو عندي ديجا هاد البلاصه فرانشمون با مال عامره. فوالا. كنشوفوا الفوق اوسي عندي دي غاتو دي ماشان دو سافون، مي دي شوز دابا ديجا درتهم. فوالا عند هاد البلاصه درت هاد البلاصه. كنهضر بشويه، سمحوا لي ما بنتي مشيت نعس. فين كاين لي بسكوي لي غاتو اللي كنخبي هنا باسكو لا نخلي لي بيان سور سي تالمون فاسيل باش ياخدو. فوالا. دايره لي بسكوي، دايره هاد الشبكه هادي، دايره هادشي غير هادشي ديال لا باتيسري كونفيتور. جبت دي تروك ديال البلاد. شفتو ديجا جمعت هادي السكر كلاصي. عندي هادو هوبلا لي فروي كونفي اللي جايبها من البلاد، الخميره ديال الخبز. وهنا جوست اكوتي دايره هادشي ديال لي طون، صوص طوماط طون. فوالا لا صوص حاره اوسي اللي جايبها من البلاد. نو هذه من لاسبان جو كرو ولا من ليدول جو سي بلو. لا من لاسبان ديال البلاد اللي ديجا dans الفريغو. عندي لا صوص كراميل. هنا عندي ان بو دو فارين اوسي، باكيه ديال الفارين. كي خديت هاد لافويد هادي كناخدها بور لي كريب، مي صراحه درت بها انت والبارح درت بها المسمن سيتي تري بيان اوسي. فوالا. وهاد الطبقه هادي هاد ليطاج دايره هادشي ديال الروز، لي بات، لو سكر، لي صوص طوماط. شفتو ديجا جمعت هادي اللي وريتكم. عندي لي صوص طوماط كناخد ان تي بو كلشي. هادي كي لقيتها اون مارك ايطاليان، كي لقيتها جو كرو 2 اورو لي 3 في لو كلير. عندي لو سكر اللي كندير اوسي اتاي اللي كنجيب من البلاد الماء اللي الاخر. عندي لي بات. عندي فريمون هاد البلاصه هنا اللي كنجمع كلشي. فوالا. كنت باغا نوريكم غير هادشي. جمعت كوميم با مال ديال لي كورس. بقى ليا غير لي فروي لي ليغوم اللي غادي نجمعهم تو سويت.
فوالا كملت لو رونجمون ديال لي كورس، وريتكم صراحه كلشي هادشي اللي شريت. كنت باغا غير نكمل هاد لا فيديو بور لو رونجمون ديال الثلاجه. هاد شبيكات ولاو معروفين بزاف وكاينين ميم هنا في فرنسا، لقيتهم غير في هاد المدينه الصغيره فين ساكنه. مي هادو جبتو معايا في الصيف، جبتو من البلاد صراحه فريمون موان شير، خديتهم 1.50 الوحده. ساشي كنخليها في لاصالات، كنخليها في الساشي فوالا. غادي نكمل هاد الفيديو، نقول لكم شكرا، ميرسي انفينيمون، شكرا بزاف لكم بور لي كومونتير، وكتشجعوني ديما بزاف، وكنشكركم بزاف بوسه كبيره لكم كاملين. وعلى بروشين فيديو ان شاء الله، على بغى الله ان شاء الله. شكرا لكم، بون جورني، يتهلاو في ريوسكم، السلام عليكم.